سمعني ندو قد نتمرعت لولي أخي تكون أمبر زعد مزياس لو أبلغ كانت تتقع عليها تبغت نيرة جربا بقى حاو خيدان صعد أخي تاي حماق قد لي تمرعينا أملاخي متقع سمن دخل أني تتصرف خان تاي إعلامه جربا أنت أنس ديره هو يبليني هو قاري ما تكادو نقول لك عايز بس فتاو تزرباس بلكا يتاخا خللي ريكن ددل هو برغتنا راي ما ابي خانكو ود خاطه ما يكتب لهم كلها كو الا درج مسلم بر حارسا حامسا تعيرا اذا تكتب لهم كلها واي عينهم كاي محاسيو اي ترداني من تايخد بزعما متى يتصني حرستنا اوه قنين كتبل كواس تقعد ديم دبل عدنا وحد يتور كواس غوسمو دي دخو ندل ترجمه سمعني ندو ما بتعدنا لو بزحات عبيت استفاتهم حدا خاواتهم دخم صالك جربا اخا عندايدو ذا جربا لو بريك تفلط يا دلخ لو مبانا خالاي غزيري الله كان حجه حنت جرباري الله هي خالاي كالومي